السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. منذ ملايين السنين كانت على الأرض ديناصورات عملاقة، كان لها السطوة بأنواعها وأشكالها المختلفة، ولكنها رغم قوتها وضخامتها وهيبتها لم تستطع إنقاذ نفسها من كارثة مدمرة أطاحت بأغلب أنواعها من على وجه الأرض. إلا أن هناك بعض التقارير تفيد بوجود ديناصورات فعلية ما زالت على قيد الحياة، ومعنا اليوم 10 من الديناصورات التي قد تكون ما زالت على قيد الحياة. ولكن أولا وفضلا نرجو دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. سيميلودون ذو الأسنان السيفية. السيميلودون هو جنس منقرض من السنوريات سيفية الأسنان. عاشت السيميلودونات في الأمريكتين خلال العصر البليستوسيني، ويتراوح وزنه ما بين 220 إلى 400 كيلوغرام، ووصل ارتفاعه عند الكتفين إلى 120 سنتيمترا، ويأتي اسمه من الأنياب الضخمة التي تصل إلى 20 سنتيمترا. وما زال العلماء محتارين في كيفية تسديد السيميلودون عضته القاتلة للفريسة، نظرا لطول نابيه بحيث كانت عرضة للكسر لو جاءت في العظام. وحديثا تم الإبلاغ عن نمر ضخم ذو أنياب طويلة في الغابات الجبلية في كولومبيا والإكوادور، تقريبا بحجم حيوان اليغور الكبير. وتم التكهن من بعض المشاهدين أنه من أحفاد السيميلودون. وفي عام 1975 زعم أحد المحليين في باراغواي أنه قتل يغورا ضخما بشكل غير عادي، وقام علماء الحيوان بفحصه وتبين أنه يزن ما يزيد عن 300 كيلوغرام، ولديه أنيابا طولها 15 سنتيمترا. وأعلنوا أنه كان نمرا متطورا مع تضخم في الفك يشبه السيميلودون كثيرا. وهناك مشاهد أخرى للسيميلودون المفترس. ففي 1991 عندما ادعى صياد يدعى تيرسون أنه في موسم الجفاف على الضفة اليسرى لنهر كارا شاهد يغورا ضخما يخرج خلسة من الغابة، ثم شرب من الماء واختفى سريعا. رقم 9. موكيلي ميبيمبي. ويعتبر موكيلي ميبيمبي أحد أكثر الديناصورات المزعوم وجودها في القارة السمراء، وهو ديناصور من نوع سوروبودا. ويزعم السكان المحليون أنه مخلوق مائي يعيش في حوض نهر الكونغو بقارة أفريقيا، حيث يسكن المستنقعات والغابات الكثيفة، لا سيما في منطقة برية شاسعة ومعزولة تسمى منطقة مستنقع الإكوالا. وهو برقبة طويلة تعلوها رأس صغيرة، وجسم ضخم أكبر من الفيل حجما. وعلى الرغم من أنه كائن نباتي، إلا أنه قد خلق مناخا مرعبا بسبب هديره القوي وشكله المخيف. ولقد تم وصف موكيلي ميبيمبي في عدد من الصحف، والتي نصت على أنه في غرب أفريقيا. لا تزال هناك تقارير عن مخلوق بحجم الفيل، وبجلد ناعم بني ورمادي، وبذيل طويل للغاية وقوي كذيل التمساح. وعلى مدى القرون الثلاثة الماضية تحدثت القبائل الأصلية في المنطقة، وكذلك المستكشفون الغربيون، عن هذه الكائنات وكيف أنها تتغذى على الفواكه والنباتات، وتعيش بالقرب من المستنقعات العميقة وكهوف المياه الجوفية في تلك المنطقة الغير مستكشفة إلى حد بعيد. رقم 8. الدب العملاق قصير الوجه، أو الأركاتودس سيموس. وهو نوع منقرض من الدببة كان يعيش في الكهوف في العصر البلستوسيني، وهي أكبر الثدييات الآكلة للحوم. وإذا كان حيا اليوم فسوف يكون أكبر حيوان أرضي آكل للحوم. وكان يبلغ طول هذه الحيوانات ما يقارب 4 أمتار، ويصل ارتفاعها عند الكتف إلى 2 متر، ووزنها إلى 900 كيلوغرام. وكانت هذه الدببة تعيش في سهول ألاسكا وكندا في شمال أمريكا الشمالية، وانقرضت منذ 10,000 سنة. وربما كان السبب جزئيا هو انقراض بعض فرائسها وتزامنها مع تواجد البشر الأوائل. وصرح بعض العلماء أن لديهم نظرية قوية تثبت أن هذه الدببة قد لا تزال موجودة في شمال أمريكا، مستندون بذلك لعدة مشاهدات تم الإبلاغ عنها في كندا، على وجه الخصوص بأن السكان المحليين في هذه المنطقة يقولون حكايات عديدة عن حيوان كبير يشبه الدب لكنه أقوى وأكبر، ولديه أطراف مثل الغوريلا، وتظهر بين الحين والآخر ثم تختفي. رقم 7. كسلان الأرض العملاق. ويسمى أيضا البهضم أو الميجاتير أو الميجاثيريوم، والاسم مشتق من اليونانية ويعني الوحش العملاق. كان الكسلان الأرضي بحجم الفيل، واستوطن في أمريكا الوسطى والجنوبية في وقت متأخر من العصر الجليدي. وهو من أكبر الحيوانات الثديية البرية، ويأتي بالحجم بعد الماموث والبراسيراثيريوم مباشرة. وعلى الرغم من أنه تنقل على 4 أرجل، فقد كان قادرا على أن يقف على قدمين فقط.
من أجل الوصول إلى أوراق الأشجار العالية. وكان هذا الكسلان الضخم الأكثر ارتباطا بحيوان الكسلان الصغير ذو الثلاث أصابع في العصر الحديث، إلا أن أسلافهم القدامى كانت من الحيوانات العملاقة على الأرض، ويصل وزنه إلى 4 أطنان، وكان طوله تقريبا 6 أمتار من الرأس إلى الذيل. ولقد صرح بعض السكان المحليين القريبين من غابات الإكوادور حكايات كثيرة عن مشاهدة حيوان يقف على ارتفاع 3 أمتار مع مخالب قوية وفم متدلي، ولكنه يختفي سريعا عند مشاهدته. ويعتقد العلماء أنه ربما نجا كسلان الأرض العملاق في المناطق النائية غير المستكشفة من غابات أمريكا الجنوبية، وقد يكون من الممكن يوما ما أن يحدث تطور طبيعي في حجم الكسلان الصغير، وقد يوجد حيوان كسلان الأرض العملاق من جديد. رقم 6. القردة الضخمة السمراء أو جيغانتوبيثيكوس بيلاكي، وهو جنس منقرض من القردة كان موجودا في الفترة منذ 100,000 سنة مضت. ففي 1935 عثر على أسنان وعظام فك سفلي لنوع جيغانتوبيثيكوس في كهف ليوتشن في ليوشو بالصين. واستنادا على الدليل الأحفوري لهذه القردة العملاقة، يعتقد أن يصل طولها إلى 3 أمتار، ووزنها يصل إلى 600 كيلوغرام، وهو ما يجعل هذا النوع أثقل وزنا من الغوريلا ب3 مرات. وانقرض الجيغانتوبيثيكوس بسبب التغيرات المناخية خلال العصر الحديث الأقرب، بسبب نقص الإمداد الغذائي بالفاكهة التي كان يتغذى عليها. ولكن بعض سكان شرق آسيا يعتقدون أن الجيغانتوبيثيكوس بيلاكي ما زالوا يعيشون في الغابات الضحلة والكهوف، وتتم رؤيتهم بين الحين والآخر. وكذلك شوهد بعض أفراد تشبه كثيرا الجيغانتوبيثيكوس بيلاكي في غابات أمريكا الشمالية تعرف باسم ساسكواتش. رقم 5. وحيد القرن الصوفي. كان وحيد القرن الصوفي يسير على جليد القطب الشمالي في الآونة الأخيرة منذ 10,000 سنة، ويصل طول وحيد القرن الصوفي إلى 4 أمتار ونصف، ويزن حوالي 4 أطنان، ويتميز بقرن طويل وضخم في أعلى جبينه. وهنالك أشياء متشابهة للماموث ووحيد القرن الصوفي من حيث العينات المحفوظة في التربة الثلجية في القطب الشمالي، التي تجعل منهما مرشحين للاستنساخ. وأقرب حيوان حي من وحيد القرن الصوفي هو وحيد القرن سوماتران، الذي هو الآخر مهدد بالانقراض. لذلك هناك عائق أمام تلقيح هذا الحيوان وانتظار فترة حمله كلها، أو إيجاد الأم المناسبة التي ستحمل الجنين المستنسخ، وهو كل ما يحتاجه العلماء لإعادة هذا الحيوان مرة أخرى. لذا يعمل العلماء على دراسة الأمر بكل دقة. رقم 4. بقرة البحر ستيلر. لا ينبغي الخلط بينها وبين أسد البحر ستيلر، فبقرة البحر ستيلر هي حيوان منقرض تم العثور على أحافيرها فقط حول جزر كوماندر في بحر بيرينغي بين ألاسكا وروسيا، وكانت تعيش في العصر البليستوسيني، ويعتقد أنها كانت موجودة حتى القرن 18، ويمكن أن يصل وزنها من 8 إلى 10 أطنان، وطولها إلى 9 أمتار. وتفتقر بقرة البحر ستيلر إلى أسنان حقيقية، ولكنها لديها لوحين من الكيراتين داخل فمها للمضغ. وكان رأس بقرة البحر صغيرا وقصيرا مقارنة بجسمها الضخم، وكانت الشفة العليا لها كبيرة وواسعة وتمتد إلى ما بعد الفك السفلي. وفي عام 2018 صرح صياد من أوريغون بمشاهدة حيوان بني يشبه أسد البحر لكنه أضخم بكثير ويقارب طول القرش الأبيض، كما أن هنالك العديد من الصور لأسد البحر ستيلر كبيرة الحجم، لكنها في الواقع أقل بكثير من حجم بقرة البحر ستيلر المنقرضة. رقم 3. السحلية العملاقة ميغالانيا. كانت سحلية ميغالانيا من المفترسات العملاقة الرئيسية للحيوانات الكبيرة خلال العصر البليستوسيني في جنوب أستراليا، وهي تشبه في الشكل سحلية كومودو، ولكن ميغالانيا أكبر وأضخم في الحجم، وهي من الحيوانات المنقرضة والمرعبة، ويصل طولها حوالي 7 أمتار بينما تزن حوالي 620 كيلوغراما. وكان للميغالانيا أطرافا كبيرة وكذلك جمجمة كبيرة مستدقة للأمام، وقد شوهد هذا المخلوق عدة مرات في القرن الماضي، مع بعض الدلائل التي تشير إلى أنه لا زال يعيش في غينيا الجديدة. فشاهد رجل في غينيا الجديدة في يوم شديد المطر أمام منزله آثار أقدام ضخمة جدا، توصل كل من رآها أنها للميغالانيا الضخمة وليست سحلية عادية. وحادثة أخرى عن مزارع لاحظ وحشا على شكل سحلية عملاقة تسير على سياج أحد حقوله، وكان تقديره لطول الوحش من 5 إلى 9 أمتار، وهو ما يتوافق مع حجم ميغالانيا. رقم 2.
بليزوسور لوخ-نيس، ويطلق عليه وحش لوخ-نيس، وهو مخلوق يعتقد بأنه من البلصورات التي ما زالت على قيد الحياة، ويقال أنه يسكن بحيرة لوخ-نيس في اسكتلندا. ولقد وجد نقش حجري لقوم البيكتي في القرن الأول الميلادي يظهر ما يسمى بالوحش البيكتي، والذي يعتقد كثيرون أنه تصوير لوحش بحيرة لوخ-نيس. وفي مايو 1943 ادعى شخص من فيلق المراقبة الملكية أنه رأى مخلوقا مزعنفا كبير العينين في البحيرة، يتراوح طوله من 6 إلى 9 أمتار، ذو عنق طويل يصل إلى مترين. وفي شهر ديسمبر من عام 1954 استطاعت سفينة الصيد المسماة باسم الند الثالث والمزودة بنظام سونار من التقاط حركة لجسم غريب يواكب السفينة تحت الماء على عمق 146 مترا قبل أن ينقطع الاتصال بهذا الجسم. وفي يونيو عام 1993 أبلغ شخصان وهما ماكينس وديفيد ماكاي أنهما شاهدا مخلوقا غريبا يصل طوله حوالي 10 أمتار وبني اللون يجري باتجاه البحيرة. وفي مساء نفس اليوم تم الإبلاغ عن مشاهدة من قبل جيمس ماكنتوش وابنه الصغير لمخلوق غريب يجري باتجاه البحيرة. وأثبتت بعض الدراسات العلمية أن وحش البحيرة حقيقي فعلا وليس أسطورة بحسب صحيفة ميرور البريطانية. واعتمدت الدراسة على جمع 3 عينات للحمض النووي الذي خلفته الكائنات من جلدها وحراشفها وبرازها من أعماق البحيرة. وأرسلت العينات إلى المختبرات المعملية في نيوزيلندا وأستراليا والدنمارك وفرنسا لتحليلها، حيث أن إحدى النظريات أثبتت أن لوخ-نيس هو ديناصور حقيقي طويل العنق نجا من فترة انقراض الديناصورات، فيما قالت نظرية أخرى أن وحش نيس هو في الواقع سمك السلور العملاق يعيش في قاع البحيرة. رقم 1. الميغالودون. على الرغم من أن العلم والمنطق السليم ينفي أن ميغالودون لا يزال حيا، لأنه بحسب العلم انقرض قبل حوالي 1.5 مليون سنة، إلا أن هناك مشاهدات على مر السنين لسمك القرش المنقرض الأكثر شراسة والأضخم في المحيطات والمسمى بالميغالودون. وتزعم تلك المشاهدات أنه لا يزال حيا في الأعماق ولكنه لا يظهر إلا قليلا. وميغالودون قرش عملاق جدا بطول يصل إلى 18 مترا، وهو يعتبر الأكثر شراسة من بين كل المخلوقات التي عاشت على الأرض، وأكبر أنواع القرش التي عاشت على الإطلاق، مع أسنان كبيرة وقوية يصل طولها لأكثر من 20 سنتيمترا، وحتى بعد قرون طويلة من انقراضه، لكن بعض أسنانه المتحجرة لا تزال حادة الملمس. ويمكننا أن نتصور كيف كانت تلك الأسنان وميغالودون حيا، فميغالودون له أقوى عضة في التاريخ، حيث كان يفترس كل الحيتان الكبيرة والثدييات البحرية الأخرى بكل سهولة. وكثير من العلماء لا يزالون يعتقدون أن ميغالودون لا يزال على قيد الحياة لأسباب عديدة. ففي عام 1875 خلال رحلة استكشافية ظهرت أسنان ميغالودون من أعماق البحر، وبعد فحصها تبين أن عمرها حوالي 10,000 سنة، وهذا يعني أن هناك بعض أفراد الميغالودون عاشت في الزمن القريب، أي بعد زمن انقراضها. وفي عام 1918 سجل عالم الطبيعة الأسترالي ديفيد ستيد بعض الأحداث عندما رفض الصيادون المحليون العودة إلى البحر بعد أن قالوا أن هنالك قرش عملاق شاهدوه في المياه، علما بأن هؤلاء الرجال كانوا من ذوي الخبرة في البحر وعلى دراية بالحيتان وأسماك القرش الكبيرة، ويمكنهم التفريق بين قرش عادي أقصى طوله 8 أمتار وبين قرش الميغالودون الضخم الذي يقارب طوله 20 مترا. وفي عام 1960 ذكر ربان سفينة صيد من ذوي الخبرة أيضا أنه رأى سمك قرش عملاق، وقال أنه يعرف أن يميز جيدا بين القرش وبين الحوت الأبيض، وقال إنه متأكد من أنه سمك قرش عملاق ولم يكن بأي حال من الأحوال حوتا أبيض. شكرا لكم أعزائي المشاهدين على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.